إهداء من مسفر حمود حسين آل مانع الشهراني إلى جبران ماطر خازم الشهراني بمناسبة تخرجه من الثانوية العامة. ألف مبروك. جديد وحصريا على أستوديو يالله يا الأماسي. منشي من الغيم للتواصل واد، جوال رقم يالله يا منشي من الغيم واد، يا رب 71. تجعلنا من أهل العبادة. جديد وحصريا يستاهل على التكريم أستوديو الأماسي. بالفعل جبران، للتواصل يستاهل التكريم بالفعل جبران، 99 اللي مونسنا طيب وسعادة، اللي جديد مونسنا وحصريا طيب على أستوديو وسعادة. الأماسي. اللي للتواصل مونسنا جوال طيب رقم وسعادة. 055 99 00 71. أحلى التهاني لك تزف بالأناشيد. جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. للتواصل جوال رقم 055 99 00 71. يغلى الليالي تستاهل العليا يا جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. للتواصل جوال رقم 055 99 00 كل 71. لك في حفل خيالي. مبروك يا جبران. جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. يا راعي للتواصل جوال رقم 055 صادق 99 00 71. معروفين وفيك الخير اول وثاني، شبل ترعرع في عالي. جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. الكرم والجود للتواصل جوال رقم 055 99 00 71. وفهم وصلت لقريب وبعيد. جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. للتواصل جوال رقم 055 99 00 71. واحلى الاماني بالسما لك. جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. للتواصل جوال رقم مبروك وبالتوفيق 055 يا راس 99 مالي. 00 اللي 71. يرددك يا جبران ترديد. مبروك وبالتوفيق جديد يا وحصريا راس على مالي. أستوديو الأماسي. التهاني لك للتواصل تزف جوال رقم الأناشيد. 055 تخرج جبران 99 بيوم 00 غالي. 71. جبران تهنى بك وترقى المواعيد. جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. للتواصل جوال رقم 055 99 تخرج جبران 71. بيوم غالي. جبران تهنى بك وترقى المواعيد. تاريخ 18 جديد 8 وحصريا يغلى الليالي. على أستوديو الأماسي. يستاهل للتواصل جوال رقم 055 99 00 71. واليوم تقطف من حصادك عناقيد. كل انتبارك لك في حفل خيالي. مبروك جديد يا وحصريا جبراني يا على ابن أستوديو الأماسي. الاجاويد. للتواصل يا جوال اخلاقي رقم وصفك مثالي. 055 صادق الدعوات بنصاب وتزيد. معروفين وفيك الخير اول جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. للتواصل جوال رقم أهل الكرم 055 والجود والحاضر 99 00 مجد 71. الجدود اللي رقى للمعالي. سيرة وفهم وصلت لقريب وبعيد. جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. للتواصل تستاهل جوال أكثر يا رقم كريم 055 الخصالي. 99 الليلة كنا 00 عندنا 71. ليلة العيد. واحلى الأماني بالسما لك تلالي. جديد وحصريا على أستوديو الأماسي. للتواصل جوال رقم 055 99 يرددك 00 يا جبران 71. ترديد. مبروك وبالتوفيق يا راس مالي. احلى التهاني لك تزف جديد وحصريا على أستوديو فرحة الأماسي. تخرج جبران للتواصل بيوم جوال غالي. جبران 055 تهنى بك وترقى 99 المواعيد. 71. 18 8 اغلى الليالي. 18 8 اغلى الليالي.